وحضراتكم بخير. كل عام وأنتم إلى الله أقرب. كل عام وأنتم إلى وطنكم أنزع. وجدنا ناس بتذلل كل الصعاب عشان مسيرة مصر تعدي وتمشي بطريقة صحيحة. وجدنا ناس لما بتأثر عشان الإمكانيات المتاحة فعلا هي اللي مخليها غصب عنه مقصر. وجدنا فئة ضئيلة جدا بتحاول تعطل مسيرة الدولة، ودي قدرنا نتعامل معاها بنفس أسلوبها، لكن فعلا الأكثرية الأعم خلتنا بنخش المؤسسة واحنا بنتعامل أسرة واحدة. ويمكن غالبية رؤساء الشركات في محافظة اسكندرية يعرفوا ان اللي بينهم وبين السلطة التشريعية ممثلة في مجلس الشورى احنا أسرة متكاملة. بنقعد علشان نشوف نحل المشكلة ازاي، ايه اللي علينا وايه اللي عليك، ايه اللي نساعدك فيه وايه اللي تساعدنا بيه. ودي المسيرة اللي كان نفسنا فيها بعد ثورة 25 يناير. وهدرت حقوق العمال حينما فعل فينا برنامج الخصخصة المتآمر علينا من البنك الدولي وصندوق النقد وغيرها من الدول المانحة كي تضيع صناعتنا، كي يضيع عمالنا. ومن بعد برنامج الصناعة كان برنامج تسريح العمال بما يسمى المعاش المبكر، فزادت أعداد البطالة بكم كبير جدا في مصر، واحنا كلنا عشنا هذه المرحلة. فأصبح ولادنا بيتخرجوا ما بيلاقيش فرص عمل، وتدني في منظومة الأجور ومنظومة الخدمات، فضلا عن انهيار وانبطاح تنظيم نقابي عمالي كان المفروض انه يدافع عن حقوق العمال، لانه ضيع حقوق العمال لسنوات طويله. وشاء الله عز وجل، شاء الله عز وجل ان تكون ثوره شعب مصر، كل شعب مصر بايدين شعب مصر، مش بايدين خارجيه ولا بمساعدات خارجيه. كان كل شعب مصر فيها وكان العمال في قلب هذه الاحداث، فشاركوا في ثوره عظيمه نتمنى ان تؤتي اكلها وثمارها لينعم جموع الشعب المصري بهذه الثوره العظيمه، ونسال الله عز وجل لها التمام والكمال وعدم المؤامره. لاحظت خلال الفتره اللي فاتت ان الحديث عن القوه العامله في مصر وقاعده العمال وقاعده العمل في مصر عاد الى حجمه الطبيعي اللي المفروض يكون موجود. يمكن احنا عندنا اكثر من 25 مليون ايد عامله وانسان يستطيع ان ينتج موجود في مصر، منهم 6 مليون على اكثر تقدير لحجم العماله الموجوده في الحكومه والقطاع العام والقطاع الاعمال، في اكثر من 4 مليون في الزراعه، في أكثر من 15 مليون موجودين في القطاع الخاص، اللي الجميع بيشارك في تكوين أكبر وأقوى وأكبر مخزون استراتيجي للخبرة والقوة العاملة. 25 مليون إذا أحسنت إدارتها وأحسن توجيهها وأحسن إعطائها حقها زي ما قال أخي الكريم الأستاذ صابر منذ قليل، يبقى في 25 مليون منتج. اعتقد شكل البلد هيبقى مختلف تماما. معايا بس الاستاذ محمود محمد السيد الفلوك. باشمهندس محمد يسري ابراهيم مديريه الدولة. خد يا عم عبده. انا من هنا. باشمهندس فهمي يوسف محمد. حلو صوره.